شوف ما شاء الله ال prix fini كي داير، zoom عليه في ادق التفاصيل، ما شاء الله. كاين اللي صنيعي وكاين اللي كيموت على الصنعة. شوف غير الطابا ديالو شوف كي داير، ما شاء الله. كيبانش لك ديك الخوه ما بين النعل والطابا، finition. وزيد المزيد دقيق. طلب الثمن جات معاه ما شاء الله. بعض الخير هذا كيخدموا فيه 8 ديال الناس، كل واحد يدير حاجة. هادشي بدا كينقرض عندنا في المغرب للاسف، الهضرة كثيرة، الاتقان ولا قليل. نطلبوا الله ينزل البركة.